عليكم متابعينا الاعزاء، شو الصحة؟ زين ان شاء الله. وياكم احمد الانيا، مدير شركة عقارات احمد الانيا، تركيا انطاليا، مدينة الانيا. متابعينا الاعزاء، اليوم عندنا عرض مميز، شقة درجة اولى، اطلالة فول البحر الابيض المتوسط، بمجمع مثل ما تشوفون، متكامل الخدمات، مسابح عدد 3، ساونا، فتنس، قاعة رياضية، مسبح داخلي، يعني فول خدمات، منقل شواء، سيكورتي جدا راقي، مجمع اكثر اللي موجودين به اجانب. متابعين الاعزاء، الشقه غرفتين وصاله، حمامات عدد 2، بالكونات عدد 2، تقع في الطابق الخامس مثل ما ذكرت لكم، مساحه 115 متر. متابعين الاعزاء، ابقوا وياي، خلينا نروح نشوف الخدمات وبعدها نصعد للشقه نشوفها من الداخل. تابعوني. متابعين الاعزاء، هذا المجمع من الخارج، ندخل. طبعا هذا شارع بربروس مثل ما تشوفون، المحلات كلها، طبعا الباص هنا بالركن، كل شيء موجود، كل شيء متوفر قريب يمكم. هذا مدخل البناية. متابعين الاعزاء، مجمع مكون 4 بنايات. هذا المدخل، مجمع جدا راقي، اكيد راح تشوفوه. هاي غرفة الحارس سكيورتي، ممتاز بيهم. هنا طبعا المسبح الداخلي، تمام. هنا بارك خاص بالبايسكل، هاي بايسكلات كلها داخلية. متابعين الأعزاء، هذا المسبح الداخلي. خلينا نشوف المسابح والكافتيريا، مطعم يعني. هذول البنايتين بالمجمع خاصين، ألعاب أطفال مثل ما تشوفون. متابعين الأعزاء، مجمع يعني ما شاء الله، فل خدمات. طبعا هم بسبب فيروس كورونا فاتحين مسبح واحد، هذا المسبح مغلق، تمام. هذا المسبح الثاني، هذا المفتوح مال الأطفال زائد للكبار. هاي المجمع، هاي هناك كافتريا ومطعم، تمام. من المجمعات الراقية في منطقة محمود لان. متابعين الأعزاء، الحدائق والورود والخضار داير مدار. هاي المطعم الكافتيريا اللي خاصة بالمجمع. متابعين الأعزاء، المسبح مثل ما تشوفون. هنا عندنا ألعاب الأطفال، زحليقان، مجمع يعني ما شاء الله كلش حلو راقي. متابعين الأعزاء، هذا المسبح الداخلي اللي خاص بالمجمع مثل ما تشوفون، طلالته كلش حلوة. هنا الساونا، هذا الساونا وطلالتها ما شاء الله مباشر على المسبح الداخلي. خلينا نشوف باقي الخدمات. هذا من فوق. متابعين الأعزاء، طلالة المسبح،
الكافتريا متابعين الاعزاء اللي خاصه كافتريا ومطعم طبعا هو خاصه بالمجمع. المسبح الثاني 3 مسابح مثل ما شفتوا. قاعة خاصة بألعاب الأطفال متابعين الأعزاء. المنضدة مثل ما تشوفون، يعني مجمع فول خدمات. ابقوا يا متابعين الأعزاء، خلينا نروح للبناية ندخل نشوف الشقة. تابعوني. مدخل البناية هذا مصعد متابعين الأعزاء، الأرض عدلة منه، تقدر تجون منه على المسبح وعلى الجراج. هنا هذا متابعين الأعزاء، هذا مخلينا للتسوق منه دخلنا. طبعا احب انطيكم الفكره كامله. ندخل منها هذه الارض تابعين الاعزاء مستويه مثل ما تشوفون، يعني ما لاكو درج ولا شيء، مباشره للمصعد. هذا المصعد، واكو باب ثاني، باب البنايه هذا منه يصعد طبيعي درج. هذاك المصعد بدون درج تحتاجه، هذا تحت يعني ما يهمك تصعد منه هذا الدرج. تابعين الاعزاء، خلينا نصعد ونشوف الشقة. تمام متابعين الأعزاء من الداخل. بقوة يعني. صعدنا بالطابق الخامس. هذه الشقة إن شاء الله تعجبكم. هذه غرف النوم. خلينا نبدي بالصالة، وأكيد هذا الحمام. هنا الصالة متابعين الأعزاء، نشوف الصالة ونشوف الأطلالة. هذه إطلالة الشقة على البحر الأبيض المتوسط. تابعين الأعزاء، هسه نكمل تصويرنا شوفوها كلها. المطبخ مؤثثة بالكامل تابعين الأعزاء، يعني مثل ما تشوفون. الشقة كلش نظيفة، والمجمع أكيد شفتوه مجمع درجة أولى، شيء راقي، يعني تعبانين عليه كلش. الشقة حلوة ما شاء الله. نطلع نشوف الإطلالة والبالكون اللي هذه إطلالة. بالكونة كلش كبيرة مثل ما تشوفون. هاي البالكونة الأخرى تابعة للشقة. هسه هم نروح بيها نشوفها. شوف المسبح هنا، الخدمات اللي كنا جوا. طبعا هاي منقلة شواء، بس هم ما محتاجيها. تمام. طبعا هذا الجراج خاص بالمجمع. هذا الجراج متابعين الأعزاء، هذا شارع بربروس. هنا طبعا موقف الباصات، هذا الباص. هنا موقف باصات نهاية محمود لار. هسه احنا على الشارع بربروس الرئيسي، يعني كل شيء قريب موجود هنا، اي شيء تحتاجون من خدمات. خلينا نكمل باقي الشقة متابعين الأعزاء. الشقة طبعا مستعملة، شيء بسيط قليل جدا. هذا الحمام
متابعين الاعزاء هنا البانيو، هذه هنا تشوفون هذا الصندوق، اكيد تتساءلون هذه غسالة الملابس، هذا تكرمون للاحذية. متابعين الاعزاء هنا غرفة النوم الاولى، عندنا بالكون هنا. متابعين الاعزاء هذه الغرفتين يطلون عليها، هسه راح نشوفها ان شاء الله. هذه الغرفة الاخرى الماستر، هذا هنا الحمام جاكوزي. خلينا نطلع نشوف البالكون. هذا البالكون مطلة منا على البحر ومطلة على المسبح. منا على البالكون مثل ما ذكرنا الشمسية، يعني شغلة الشقة حلوة مرتبة. هذا المسبح، هذا مدخل البناية الرئيسي. متابعين الاعزاء ان شاء الله وصلت لكم الفكرة كاملة، ابقوا وياي لاخر الفيديو نتكلم عن السعر وباقي التفاصيل، تابعوني. متابعين الاعزاء بعد ما شفنا المجمع والاطلالة الجميلة مثل ما تشوفون البحر الابيض المتوسط، شقة جدا رائعة نظيفة، يعني مجمع درجة اولى. شفتوا المجمع، مسابح اثنين خارجيات، مسبح داخلي، فول خدمات. اغلب السكان اللي موجودين هنا متابعين الاعزاء كلهم اوروبيين. الشقة مساحة 115 متر، عائدات البناية 200 ليرة اللي هي خدمات المسبح والساونا وباقي التفاصيل 200 ليرة بالشهر. متابعين الاعزاء الشقه غرفتين وصاله، حمامات عدد اثنين، بالكونات عدد اثنين، مؤثثه بالكامل. اكيد السعر البيع مع الاثاث منتظرين السعر اخواني اصدقائي 89,000 يورو. 89,000 يورو اي ما يعادل بالدولار تقريبا 106,000 دولار. 106,000 دولار متابعين الاعزاء، واكيد السعر قابل للتفاوض. تجون هنا ان شاء الله هذا المكان الجديد والراقي، نشرب الفنجان القهوة وتتعاملون مباشرة مع صاحب العلاقة أكيد، وأكيد السعر قابل للتفاوض. متابعين الأعزاء ابقوا وياي فيديوهات جديدة. كنت وياكم أحمد ألانيا، مدير شركة عقارات أحمد ألانيا، تركيا أنطاليا، مدينة ألانيا. في أمان الله.